Salut tout le monde, j'espère que vous allez bien. ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله صحتكم تكون مليحه، la grossesse تاعكم تكون راهي تجوز super bien. مرحبا بكم في la chaîne تاعنا ma sage-femme algérienne في هذا nouvelle vidéo. اذا كنتو تحوسوا عليا، coucou، راني من هنايا. Alors في la vidéo تاع اليوم واش رانا رايحين نهضروا؟ كيما شفتوا في le titre تاع la vidéo، رايحين نهضروا على les applications اللي يعاونوا la femme enceinte في الحساب pendant la grossesse تاعها، يعني تحسب les semaines d'aménorrhée كيما يحسبوا في l'hôpital ولا في la clinique، voilà، في maternité en général. Puis رانا رايحين نهضروا على la partie كيفاش يحسبوا les étudiantes sages-femmes. نقول لهم deux applications اللي vraiment هايلين يقدروا يحسبوا بهم facilement هكذا. Donc ما نطولوش بزاف ونبداو directement la vidéo. Alors, on va télécharger, j'espère vraiment que تكون l'image واضحة. Voilà, لقيت غير هاد la position، مصباح انا نضرب بسي باش لقيت هاد la position. Alors, on va télécharger deux applications اللي رايحين نطلعوهم من Play Store. Alors, la première application اللي رايحين نطلعوها، نكتبو هنايا، نكتبو grossesse، voilà، هكذا grossesse، يخرجوا لنا هاد les applications. حنا l'application اللي رايحين نطلعوها هي هادية، suivi de la grossesse semaine par semaine. هادية نطلعوا هادية، نبداو مع الاول نطلعوا une application en français، après نطلعوا وحده بالعربيه. On va l'installer. انا هنا راني ما installيتها. Voilà، نفتحوها، كي نفتحوها رايحه تخرج لنا هكذا. يقولوا لكم هنايا en général l'application هاديه واش فيها كاع، كيفاش راهي رايحه تفيدكم، فاش راهي رايحه تعاونكم. Voilà، donc après يخرج لكم، قلت لكم كاع هادوما، حنا نديرو suivant. Voilà، هنايا تكتبوا le prénom تاع le bébé تاعكم، واش راكو حابين تسموا le bébé تاعكم، تسموه نتوما واش حبيتو. بعد après هنايا تسيليكسيونيو اذا c'est une fille ولا c'est un garçon ولا مازال ما ديكوفريتوش même pas c'est quoi le sexe تاع le bébé تاعكم. Vous acceptez les conditions تاعهم، ديرو suivant. Après هنايا la durée تاع le cycle تاعكم à peu près شحال. كاين اللي le cycle تاعها يدوم 29 يوم، كاين اللي 30 يوم، كاين اللي 28 يوم، كل وحده وكيفاش. Voilà، vous sélectionnez هكذا. دوكا هنايا كيفاش انا رايحين نحسبوا؟ حنايا كيما على بالكم في l'hôpital، في les maternités، كيفاش نحسبوا؟ نحسبوا من la date des dernières règles، يعني le premier jour اللي يجوك فيه les règles. يعني نكتبوا هنا، نحنا on va sélectionner هاديه premier jour du cycle، parce que كاين la date de conception، يعني وقتاش صرا التلقيح. Voilà، وكاين اللي ما يعرفوش la date تاعهم ولا la date de fin de grossesse. Bref، حنا قلت لكم نحسبوا بهاديه ب la premier jour du cycle. نديرو suivant. On va sélectionner le premier jour. انايا واش خيرت؟ Voilà، خيرت باش تكون le 2 janvier. Le 2 janvier، كي حسبت ب le cercle، يعني le cercle اللي باش نكونوا sûrs بلي l'application هاديه مليحه، شحال تخرج لنا؟ تخرج لنا 34 semaines plus 6 jours. Donc نشوفوا l'application هاديه اذا تخرجه لنا juste كيما حسبه لنا le cercle. Alors نجو لهنايا نحوسو على le 2 janvier، على جانفي 2021، le 2 janvier. Après نديرو fait. Voilà, elle va calculer l'âge de la grossesse تاعنا et puis voilà، هاي لك تخرج لك هنايا، هاي لك votre terme obstétrique c'est 34 semaines plus 6 jours. Voilà، هنا واش تكتب لكم؟ تكتب لكم la date de fin de la grossesse. Les applications هادوما على حسب واش شفت وحوست وحوست، لقيت بلي هما راهم رايحين واش راهم رايحين ندير لكم؟ راهم رايحين يحسبوا لكم حتى ال 40 semaines. حنا généralement في les hôpitaux نروحو حتى ال 41 semaines، mais هما يحسبوا لكم حتى ال 40 semaines. Voilà، donc voilà، c'est réglé، هذه هي. Donc هنايا زعما par exemple يقولوا لكم la taille تاع le bébé تاعكم à peu près دوكا شحال راهو، le poids تاعو راه رايح يكون من كدا لكدا، la longueur تاعو كيفاش راهي رايحه تكون، et voilà هكذا. ومن بعد تيك حنا نكملوا في l'application تاعنا. Bon، فهنايا رايحين يديروا لكم زعما d'autres fonctions هكا، بصح اللي رايحين يكونوا بالدراهم، genre des fonctions payantes. Voilà، دوكا رانا لحقنا لهنايا. قلت لكم هنايا راكم رايحين تلقاو le terme تاع le bébé تاعكم شحال راهو دوكا، لكم la taille تاعكم. وهنايا تحبوا نتوما تكتبوها في واحد اخرين، زعما نتوما تزيدوا لهنايا، زعما par exemple في ال début تاع la grossesse تاعكم شحال كان le poids تاعكم، يعني la date des dernières règles هاي ليك 2 جانفي، وتكتبوا le poids تاعكم actuel، ومن بعد ديروا هنا rappel de mesure du poids. معناتها كل خطره، كل ما لازم تزيدي تقيس توزني روحك، هما يبعثوا لك un signe هنايا باللي voilà راهو جا الوقت توزني فيه روحك وتقولي لنا شحال لقيتي روحك هكذا. كاين une autre option اللي عجبتني بزاف هاد l'application. اللي هي هنايا. شوفوا هنايا من تحت فهادوما عندكم هنايا، voilà، راكو تشوفوا هنايا à peu près يقول لكم زعما عندك le 5 سبتمبر راكي رايحة تكوني 35 semaines، ومن بعد après le 12 راكي رايحة تكوني 36 semaines، le 19 تكوني 37 semaines et voilà. ومن بعد هاي لك، شوفوا هنايا داروا لكم قلب هنايا، هذه اللي شفناها من قبل لهيها، c'est la date prévue d'accouchement، عندها هنايا تكوني 40 semaines. voilà، هاي لك هنايا 40 semaines تكوني، mais حنا نقدروا قلت لكم نروحوا حتى 41 semaines اللي رايحة تكون لك بين le 16 et le 17. voilà، هنايا هذه الحاجة اللي عجبتني بزاف بزاف هنا في l'application هذه، اللي هي هذه هنا. واش عندكم؟ عندك هنا زعما تحسبي les mouvements، mais c'est payant، لازم تكون عندك une carte باش تقدري تحسبيه. وهنا عندك هذه تحسبي les contractions تاعك. هذه هي الحاجة اللي vraiment مليحة وعجبتني، هنا تحسبي les contractions. par exemple نتيا دوكا راكي بداتك la contraction، تكليكي طب ici هنايا تحسب لك la durée تاع la contraction، شحال راهي رايحة تقعد عليك. هذا numéro 1 هنايا c'est la première contraction اللي حكماتك، زعما انت راكي tu contractes، tu contractes، après hop حبست لك la contraction، تعبزي هنا. منا هذا يبدا يحسب باش يحسب لك entre contraction et contraction شحال كان عندك الوقت. réglo، تفهمنا؟ هيا très bien. je pense que هاد la vidéo vraiment حتكون طويله، mais bref معليش، l'essentiel تفهموا. هكذا قلت لكم هنايا تحسب لكم زعما شحال كاين l'intervalle، بعد hop يحبس لك هاد la contraction، hop هكا ايا la deuxième contraction راهي بدات، وهكذا تحسبوا l'intervalle entre chaque contraction et contraction. تقولي عندي des contractions اللي قعدوا لي 11 secondes وكانت بين contraction et contraction 18 secondes. mais voilà، هذا برك un exemple باش نوري لكم. l'essentiel كي تيليشارجيو هاد l'application راكو رايحين تبداو تخلطوا فيها. هنا تكتبوا، زعما تكتبوا كاع العفايس اللي يقدروا يصراو لكم pendant la grossesse. c'est une application vraiment que je valide وعجبتني très bien. دوكا كنا نهضروا في l'application اللي راهي en français، دوكا ندوزو l'application اللي تقدروا تطلعوها en arabe. هنايا عندكم مكتوب الحمل، تكليكيو عليها. وش من l'application انا رايحين نطلعوا؟ هديه حاسبه الحمل ومتابعة الحمل، Mamie App هديه. on va l'installer، هنا راهي عندنا installée et on نفتحوها et voilà، rose شابه mignonne. voilà، هنايا يقول لك كاع يتيك l'application، voilà واش فيها، واش تقدري ديري فيها. voilà، on va sélectionner le pays، حنا l'Algérie mon amour. voilà، هكذا وهنا تكتبي هنا باش تحسبي les semaines. كيما قلنا حنا نحسبوا ب la date des dernières règles، تاريخ اخر دوره. نديرو كيما درنا la date تاع مقبل، c'est janvier le 2. voilà، janvier le 2. voilà، نبداو، c'est réglo. هنايا bon باش تكتبي شغل les infos تاعك باش تسجلي عندهم. après voilà كيفاش تخرج لكم شحال راكو. كيما قلت لكم هنايا يكتبوا لكم، شوفوا la date prévue. قلت لكم بلي كاع les applications يحسبوا لكم à 40 semaines، من نقدروا نروحوا حتى ل 41 semaines فيها. هنا يكتبوا لكم شحال من نهار ابقى لك، قال لك بلي راكي في الاسبوع 35، 34 semaines plus 6 jours، c'est égal حنا نقولوا بلي c'est 35 semaines révolues، هكا باش تعرفي. et voilà، هنا يقدر يقول لك باللي يهضروا لك كاع واش يقدر يصرى le bébé تاعك في 35 سيمانه هذه، واش يصرى كاع يتيك على le liquide amniotique، على كلش. وهنايا تعبزي هنايا مكتوب الام، هنايا يقولوا لك كاع الحاجات اللي هاي لك ما قالك الاسبوع ال 35، يقولوا لك كاع الحاجات اللي يقدروا يعاونوك. c'est vraiment une application اللي مليحة وتطملك بزاف حاجات. voilà، donc هادي هضرنا شويه. bon، mais après j'ai cherché فيها على حاجة اللي تحسب لكم les contractions، ما لقيتش. mais نتوما تقدروا تطلعوا des applications واحد اخرين، تروحوا directement هنايا تكتبوا في les recherches contraction وهما رايحين يخرجوا لكم d'autres applications اللي تحبوا تطلعوهم اللي يحسبوا لكم برك les contractions. هاي لك contractions de grossesse le 9 mois. voilà، كيما هاد l'application مليحه، تحسبوا بها directement les contractions تاعكم. هاي لك هنا يكتبوا لكم la durée، شوفوا نبداو من تحت، la durée تاع la contraction كان 38 minutes، وهنايا شوفوا شحال كاين la durée entre contraction et contraction. vraiment تان هاد l'application تان مليحه، تحبوا تزيدوا طلعوها en plus. et voilà، donc قلت لكم بلي هادو ما كانوا deux applications concernant la maman، يعني les applications اللي يعاونوها pendant la grossesse. دوكا ندوزو على les applications اللي يعاونوا les étudiantes sages-femmes. La première application اللي رايحين نبداو بها, c'est une application standard, يعني كاع يعرفوها كاع, واللي نحسبوا بها ديما, ما نحسبوش ب le cercle, نحسبوا بها directement, اللي هي هاديه âge gestationnel. غير تكتبوها هنا تخرج لكم. D'ailleurs, même نتوما les mamans تقدروا طلعوها parce qu'elle est très facile à utiliser. ديروا ouvrir, تتفتح منا. Voilà, c'est très simple, efficace, هايله. قبل هنايا ديروا le réglage باش تريغليو زعما soit تحبوا la durée de la grossesse تاعكم تكون 38, 39 semaines ولا 40 semaines ولا 41 semaines. قلت لكم حنا toujours نخدمو 41 semaines. Donc voilà, نبقاو toujours في la même date تاع ال dernières règles اللي كانت le 2 جانفي. نديروها هنايا. Voilà, le 2 janvier, c'est 34 semaines plus 6 jours. هنايا في le cœur هذايا زعما يقول لكم par exemple وقتاش صرات la fécondation, le 16 janvier, c'est à peu près. وهنا يقولوا لكم exact وقتاش la femme يكون عندها 41 semaines, c'est 16 octobre, le 16 octobre 2021 la femme هادية دير 41 semaines. هاد l'application هادية مليحه, قلت لكم هادي اللي نوتيليزيوها souvent في l'hôpital, ما نحسبوش ب le cercle, نحسبوا بها directement. Donc voilà, هكذا. كاينه une autre application اللي elle est très très efficace تاني, نكتبوا âge gestationnel, اللي هي هاديه. هاد l'application هايله هايله. Bon, عندكم deux زوج عفايس هنايا الفوق, menstruation et ultrason. Menstruation هنا شوفوا la date des dernières règles, تكتبوها normal كيما كتبنا مقبله, c'était le 2, voilà, janvier 2021, تخرج لكم c'est 34 semaines plus 6 jours. Ultrason هنايا كي نكليكيو هنايا, c'est quoi l'ultrason? Mais يهضرونا على l'écho. دوكا حنا par exemple راني درت لكم un exemple هنايا, زعما par exemple عندنا la date des dernières règles, c'est 27 نوفمبر 2020. كي نحسبوا ب le cercle ولا ب l'application normale, واش رايح يخرج لنا؟ يخرج لنا 40 semaines. حنا on doute في هاد la DDR هادية, واش نحسبوا؟ نحسبوا ب l'écho précoce. Voilà, في la date d'écho هذيك, زعما نقولوا par exemple في le 22 فيفري 2021, الطبيبه تاعها كتبت لها بلي كانت 12, 11 semaines. Voilà, دوك حنايا واش نديرو؟ كيفاش نديرو؟ On utilise هاد l'application. Alors واش عندنا؟ عندنا هنايا هاي ليك la date de l'échographie. حنا la date d'échographie, c'est le 22 2, le 22, voilà, 2 2021. شحال كانت من سيمان؟ كانت 11 semaines. Voilà, 0. شوفوا شحال تخرج لنا، تخرج لنا 38 semaines plus 4 jours. حنا ناخذو على l'écho précoce. علاش؟ Parce que l'écho précoce est plus efficace على la date des dernières règles. Et voilà, شوفوا شتو, parce que حسبنا ب la date. هادوما généralement في les cas تاع la grossesse prolongée, كي تجينا une femme وتكون 41 semaines ولا 41 semaines plus 2 jours, pour confirmer بلي صح هاد la femme راهي 41 semaines, واش نديرو حنايا؟ نحسبو ب l'écho précoce. L'écho précoce, de préférence نحسبو بتاع 11 حتى 13 semaines. هادوك تاع 6 semaines, 9 semaines, oui, نقدروا نحسبوا به. هادوك تاع 6 semaines, 7 semaines بزاف صغير, des fois ما نلقاوش, donc on est obligé باش نحسبوا به, mais لازم تكون كانت كاينه l'activité cardiaque. Donc voilà, c'est très facile vraiment. نهضروا شويه دوكا على le cercle. Le cercle سهل بزاف, يعني ب la pratique تتعلمي تحسبي به. زعما par exemple نجو لهنا نحوسو على le 2 جانفيي, باش vraiment علاش خيرت le 2 جانفيي؟ خيرتها, voilà, oups, انا في le 2 janvier, j'espère تبان. Voilà, رانا في le 2 جانفي. دوكا واش نديرو؟ نروحو نشوفو la date تاع la femme. زعما par exemple هادي la DDR تاعها le 2 جانفي. اليوم شحال حنا؟ رانا 3 septembre. Donc voilà, نجو لهنا le 3 سبتمبر, هاي ليك le 3 سبتمبر, شحال طيحنا؟ طيحنا 34 semaines plus 6 jours. Et voilà, هادي هي تحسبي بها. نقدروا تاني نحسبوا par rapport ب l'écho précoce. Donc هادي هي. شوفوا, على بالي بلي la vidéo هادي حتخرج طويله, mais vraiment سيت نمد لكم le maximum باش تفهموا, surtout par rapport les femmes enceintes, باش يفهموا, باش يعرفوا واش يخيروا comme application اللي يحسبوا بها la grossesse. انا je valide toujours la première application كاع اللي وريتها لكم, اللي كانت en français, mais après voilà, كاين des femmes enceintes اللي ما يعرفوش français, normal, كاين des applications بالعربيه, sauf que la deuxième application اللي وريتها لكم ما فيهاش كيفاش تحسبوا les contractions, donc vous êtes obligés باش تطلعوا une deuxième application اللي تحسبوا بها les contractions. Et voilà, ان شاء الله تكون عجبتكم هاد la vidéo, ان شاء الله كنت خفيفه عليكم, ما كنتش ثقيله, ان شاء الله ما طولتش بزاف. على بالي بلي طولت, mais ان شاء الله نكون نفعتكم. هذه هي، تهلاو في روحتكم، على prochaine vidéo ان شاء الله، bye.